السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الكورس جافا. في هذا الفيديو سنرى كيف نأخذ البيانات من وحدة التحكيم أو الكونسول ثم نريها في كونسول مرة أخرى. سنذهب إلى الكليبس ثم نذهب إلى الورك سبيس الذي عندنا جافا بازيك، ثم نذهب إلى الكلاس التي عندنا السلام، ثم نكتب سكانر. ثم نكتب system ثم in the input. عندنا هذا الايرور، علينا نقل هذا الكلاس، توجد في جافا وتيلز. علينا نقل هذه الكلاس، علينا نقلها إلى الكلاس التي عندنا import ثم أين توجد الكلاس. إذا أردنا أن نكتب بيانات على شكل string علينا كتابة مثلا name، نكتب اسم الفاريبل name ثم نكتب next line ثم نقطة وفاصلة. وفي الأول نكتب system out print. الآن وهنا نكتب عليك اسمك. ثم إذا أردنا أن نكتب رقم علينا كتابة next ثم int. وفي الداتا تايب عليها أن تكون كint. ثم نغير الاسم. ثم إذا أردنا أن نكتب رقم فيه فاصلة، فيه decimals، نكتب عليك كتابة عمرك. وهنا نكتب next ثم next ثم double وهنا علينا أن نغير الداتا تايب int إلى double ثم نكتب الاسم price مثلا. عليك كتابة سعر. ثم نكتب هذه variables في البرنت لاين. نكتب name اسم
اسم، عمر، ثم السعر. ثم نشغل البرنامج. في الأول عليك كتابة اسمك، نكتب الاسم، عليك كتابة عمرك، نكتب العمر، عليك كتابة السعر مثلا، ثم هنا تظهر لنا الذي كتبناه، عبد الإله، مع العمر 25 سنة، ثم السعر الذي كتبناه. مثلا إذا كتبنا، نشغل البرنامج مرة أخرى. في الفاريبل الأولى إنها على شكل string، ممكن أن نكتب هنا كلمات، حروف، أرقام. ثم في العمر فقط علينا كتابة أرقام. إذا كتبنا حروف يعطينا error input mismatch exception، يقول لنا نحن كتبنا شيء لم ينتظره الانبوت، فقط علينا كتابة أرقام. نضغط مرة أخرى في الرن، نكتب ماذا نريد ثم أرقام. وهنا إذا كتبنا كلمات أو حروف مرة أخرى يعطينا error ويقول لنا نفس الشيء، نحن كتبنا شيء لم ينتظره الانبوت. وهذا كل شيء. لقد كتبنا في وحدات تحكيم، وضعنا الذي كتبناه في variable، ثم لقد ظهرناها على الشاشة أو في الكونسول. والسلام عليكم.